ثم زوز أخوة، واحد قليل وواحد غني، والغني هو الله. هاك القليل عنده مزيش أولاد، والنهار كله هو واحد في قوتهم ويهز في ساق تغرق ساق. ساعة ساعة يمشي الخوه هاك المبسوط، يا خويا عاوني، يا خويا راني في أشد التعب، البارح لوليدات بالعشاء. يقول له ربي سخر، وعمره ما حن عليه ومد له حتى صور دي بشربة ماء، ما يعرف إلا كلمة ربي سخر. وهو لو كان الخوه ينفع خوه ما يندب حد على أبوه، حتى طفطف الهم على قلبه هاك المسكين، قال بربي هذا وين نكلمه وقول لي ربي سخر؟ هذا ربي سخر وينه زعمة؟ وخليقة ولا صنيعة؟ وبنادم ولا زاوية؟ كأنه خذا وعطى في عقله. خرج من البلاد شد ثنية، هو ماشي ويتعدى على قصر، دكانة قدامه وعزوزة قاعدة. سلام عليكم. وعليكم السلام. كيف سبتك يا ولدي؟ وين قاصد ربي؟ قالها سمعت بربي سخر، حبيت نمشي نمشيله ونشوف وشنو. قالت له كل شيء بالقضاء والتسخير، براس وليدي مالا هاو في يدك كان كيف كان لقيته، سلم لي عليه كثير من السلاء وقل له يدبر عليا. اشنو يا؟ قالت له عندي 7 بنات كيف الفانيدات، كبروا وحظوا الزواج ولا منصفر على حتى واحدة منهم مختبها. وعليا قال هل عزايا همها أقوى من همي. بقاها بخير وزاد القدام. عليه وعلى امرأة أخرى قدامها طابونة قاعدة تحمل في خبز، خبز أبيض كالفضة. سلم عليها قالت له وين قصد ربي؟ قال لها ماشي لربي سخر. قالت له مالا بربي سلم لي عليه وقل له عندي هالطابونة هذية ما ملستهاش بنت امرأة، لكن الخبز كيف ما نرميه كيف ما نخرجه ما يطيب ليش. قالت هنا بقاها بخير زاد على قدام. يلقى نخلة راسها مكبش في قرون السحاب كما يقولوا، سلم عليها قالت له وين ماشي يا ولدي؟ قالها ربي سخر. قالت له بربي ما لا سلم عليه وقل له أنا نخلة نابتة في أعز تراب وزنسي عزيز وغالي، لكن عمري ما جبت غلة. زاد القدام يلقى راجل في يده قفص فيه عصفور، قالوا أنا كثر علي الخير وما عدتش لاقي شنو نعمل بيه، انشد لي شنو هالنازلة هذي. قال مليح. زاد القدام تعدى على بحر نجدو كيما نجدو الاخرين. قالوا أنا بحر ترابي كي الفضة وموجي طلعت تحت السماء لكن ما فيهاش حوت. برا ماشي برا ماشي عليه وعلى رجل كبير لحيته كيف سبايك الفضة على صدره قاعد على زربية وبرشا كتب دايرين بيه. سلام عليكم. وعليكم السلام. تربح يا ولدي؟ قال له ماشي لربي سخر. قال له اقعد اقعد، اش حاجتك عنده؟ تقول لي طبعا بالك انا نرشدك. قال له على نزلت العزوزة أم السبع بنات، وعلى مولاد الطابونة، وعلى النخلة، وعلى مولاد القفص، وعلى البحر. قال له العزوزة قول لها راهو عندها في عتبة باب القصر نتاعها 7 سبايك ذهب تحفر وتتنحيهم من ثم، توا بناتها يجيهم الخطاب. النخلة ثم صندوق باللويز مردوم تحت، ومولات الطابونة قولها تحفر تحتها تو تلقى نحاسة مليانة بالمحبوب، ومولى القفص قل له يقلل شوية من الحمد تو يقل عليه الخير، والبحر قل له ياكل بنادم تو يتوجد فيه العود.
من غير ما نشدوا حتى على حاله هو وحواله. لكن ربي ما يخلي بحد، استكثر خيره وبقى خير وشد ثنيه مروح. تعدى على الراجل اللي لقاه القفص نتاعو في يده، قال له اه سيدي اش عملت؟ قال له راهو قال لك قلل شويه من الحمد تو يقل عليك الخير. قال له شنية؟ انا نقلل من الحمد؟ الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. بدا هو ماشي هو يقول الحمد لله يا ربي وهكايا، والقفص ولا له زمرد والعصفور اللي فيه ولا يقوت. قال له خذهم اي بكذاهم من الايمان، ما زيد خطوه الا ما تهزهم. يا نايب هز القفيص والعصيفر وبقاه بخير ومشى. وصل للقصر يلقى العزوزة، قالها يا بنتي راهو ما يتخطبوا بنياتك إلا ما تخرج هك السبعة سبايك ذهب اللي مردومين تحت باب القصر. دخلت تجري خرجت له فاس وقالت له أي وليدي عاوني. بدا يحفر معاها حتى طلعوا هك السبعة سبايك ذهب. قالت له خذهم حرام عليا أحلى عليك ولا مش مخصوصة. هزهم ومشى. تعدى على النخلة، قالها على صندوق اللويز اللي مردوم تحتها. قالت له احفر احفر. طلع الصندوق قالت له خوذه تولت له حميلة ويجعلها حمالة كل حبيب. اتعدى على مولاة الطابونة قالت له احفر معايا احفر خرج نحاسة المحبوب. قالت له خوذها از روح للبلاد ويكركر فيها الخيرات. اتخل في الليل بالسرقة للبلاد، وصل للخربة نتاعو ايجا يا مرا شوف منين هالخير. قالها من عند ربي، من ربي سخر. من غدوك اشراه هك الخربات اللي دايرين بالخربة نتاعو وصبح الهدادة تهد والبناية تبني. ابناك كما تقول انت 50 و60 برطمان حطهم للكراء، وبنى ليه دار عزيزة غالية، هبط الموبيليا جاب الزرابي الدوزان التحايف وعمرها وسكن هو ومرته ووليداته، وعمل بيرو ليه وبيرو حط فيه كاتب يقبض في الكراوات وهو قاعد بيز بانه. جاء العيد، ليت العيد مرت خوه قالت لخدمها اجبد صاع كسكسي كشكارة وبطرف زيت دردي وبرا امشي يديهم لهاك المغبونة سلفتي، غدوة عيد يلقاو ولادها ما يلحسوا. خرجتك الخادم بقفتها وصلت الحومة بتاع خو سيدها. هذه الزنقة مش هذه، هذه شنية؟ هذه بقعة الدار. قال تدخل نشوف. بل حطت قفتها تحت حيط ودخلت. تلقى المرأة تترشق سيارة والبسات وهلولة. عسلامة يا دادة هالخطة السعيد. قالت لها جيت نزور في للا. مش تقول لها شي جبت لك ساعة كسي كشكارة ونصف ليتر زيت دردي. أي فرحت بها المرأة، ترشقت القلص جبت لها قصة أحرير قرن فلفل على ذوقها هي، أعطتها كيس 500 محبوب وقتلها سلم على لك. روحت الأخرى فمها طاقة، يا للا قتلها شوف سلفتك اش عطاتني، وراهي في خير وخمير ودار وموبيليا والباسيات وصياغات وخدم على كل حال هاوك عرق قدامك. الأخرى مشات تجي لرجلها. قوم قالت له يا سيدي شوف خوك اش عنده اش عنده زاد. قالت له خو شوف. شاف منين هذا؟ قالت له برب شوف نعرف عليك. امشى ما عرف لا النهج لا الزنقه لا الدار. قعد ينشد من حد لحد وين يدات فلان حتى وصلوه. خويا قال له بالبركه تنين هذا؟ قال له ربي سخر. ربي سخر نتاعك. قال له وريني منين جبت هالخيل كل. قال له برا يا خويا اللي عندك يكفيك تاكل بالمغرفه وما يوفاش. قالوا شيء لازم لم تديني. والدنيا ما يشبه منها حد، واللي عنده يبدا كالب عليها اكثر من اللي ما عندوش.
يقعدك يجي جمعة من زمان هو حارفه النهار الكل والليل الكل ماشي جاي عليه اديني معاك. حتى قالوا لي حينديك اركبوا شدوا ثنية تعدوا على القصر القاو العزوزة قاعدة. السلام عليكم. وعليكم السلام. اشني احوالك يا امي؟ قالت له في خير ونعمة ونحمدوه ونشكره يرحم من ولده من ربه. البنيات عطيتهم الكل وتهنيت عليهم، اللي خذات قايد واللي خذات وزير واللي خذات القاضي الى اخره. تعدوا على مولات الطابونه القاوها تحمي في خبز تخرج فيه كي الذب. قالت استنى حميلك حميه وهزه فيه معاك عوين ثنيه. حمات لهم خبزات رماهم في شكارته وزدوا قدام. تعدوا على النخله يلقاوها مهندله اعراج دقله النور كيف سبايك الذب. قالت له اطلع قص عرجون. قص عرجون زادوا قدام يلقاه الراجل مدى القفص. يلقاه كيف العاده يحمد في ربي. قال لهم بنيت الجوامع المدارس جهزت البنات القلال طهرت ولاد اليتامى عملت اتكيه عمرت على طلبه العلم الخير نهار كله هو دز عليا. زادوا قدام حتى وصلوا للبحر. تشبيك خالو يا سيدي اللي وصاوك الكل قلت لهم وانا ما عطيتنيش مغيوب الخبر. قالوا سامحني سيدك تعديت. اما راهو قال لك كول بنادم تو يولي تجد فيك الحوت. قال له عاد ما ثماش ما خير من هاك السيد الطماع اللي في جنبك. وخرجت موجه حشلت فتو وجابته في ريق البحر. اش مش يعمل خوه وقف صلى عليه صلاة الزنازة بكى غرد وما مشى على نفسه روح لبلاده. حبر ما وصل مشى خبر مرض خوه شهقت فرد شهقت طلعت روحها. وما عندهمش اولاد زادوا خينة ورثت الملمة وليهمها.